يما ادعي لي ان شاء الله ربي يلاقيني ببنت الحلال اللي تكون شابه وتحبني ندخلها لداري. اوليدي، هذيك انت واش طارتك واش naviguer. واه يما، هاد الصوالح ما فيهمش شطاره. Déjà روح لهنا، jamais سمعت عليك راك مع طفله، ولا زعما جيت حكيت لي عليها، ولا جات وحده اشتكات لي منك، غير الخير. يما، انتي وبابا ما ربيتونيش نلعب ببنات الناس ونجرجر بنات الناس ونجرح بنات الناس. و déjà انا اصلا عندي خواتاتي، كيما ندير في بنات الناس يجي يديروا في خواتاتي. كيما انا نخاف على خواتاتي سما نخاف على بنات الناس. انا كي نحب طفله يما نروح ليها من الباب الواسع، نروح نطبطب direct في بابهم، راني حاب بنتكم. ما نبقاش انا نجرجرها في القوايل والغوابي ونحفي لها رجليها والناس يشوفونا وباباها يجري مورانا وخوها يضربها. والله يا وليدي غير بلعت لي فمي، ما لقيت ما نهدر. الله يرحم الكرش اللي جابتك والأم اللي رباتك. صار عليك اما عجبك اما هذوك ما تشوفيناش كاش وحده تكون شابه و blonde؟ يا ماشي نشوف هيك غير blonde، يا ونجيب هيك la blanche neige، يا وقليل عليك اوليدي.